معلش بقى على سعي كلام، بس انت اللي اخترتي استحملي. يا سلام، يعني انت شايفني عروسة عدلة قوي. بس انت زي القمر يا ليلى، طول عمري بشوفك زي القمر. والله انت صعبان عليا بعد صبرك ده. عريس اي كلام كده؟ طب تصدق ان انت احلى عريس شفته في حياتي؟ عندك كلها كذب. طب والله العظيم ما بكذب. الله. بالراحه بالراحه بالراحه. لا لا تمام، انا جامد على فكره، بس زي ما تقولي كده بس بتدلع شويه. انا عارفه ان انت جامد. انت عارف ان انا كنت ببصبص لك من تحت لتحت؟ والله العظيم فاكر اليوم اللي جيت قلت لي فيه تعالي من الاصحاب؟ ما صدقت، قلت الواد ده بيرسم عليا بقى وكده. بس بصراحه فرحت انا، بس اتكسفت قوي وما عرفتش اعمل ايه، وخفت اجي اقول لك تعمل فيها ابو الرجاله بقى. انت مصدره الوش الخشب. بس انا فرحت قوي ان احنا اتجوزنا، ما صدقت ان اللي حصل عشان تبقى معايا. ليلى انت مش محتاجه تكدبي عليا، انا مبسوط باللي حصل. يعني مش مهم يا سارة. وانا مش عارفه ازاي اقنعتك انك تتجوزني. بص بقى، وانا صغيره لما كنت كده زي البنات بحلم ان انا اتجوز، كنت مقرره ما بيني وما بين نفسي ان انا يوم ما هتجوز هخلي جوزي ده قاعد في البيت، هخليه يتهبل ويتجنن وما يسيبش البيت لحظه، يلزق فيا زي اللزقه الانجليزي. معلش بس هو ليه كل الناس لما تيجي تقول لزقه بتقول لزقه انجليزي؟ يعني ليه مش بيقولوا ايطالي هولندي؟ اشمعنى انجليزي؟ مش عارفه، هم قالوا لي كده بقى. ما تغيرش الموضوع على فكرة، مبسوطة أوي.